يا طنط احنا ما ترجرجيش فيها حرام. انا ما بحبهاش. طب هي عملت لك ايه عشان ما تحبهاش؟ هو كده بتكرهيني ليه؟ انا لا اختي لا بكرهك ولا بحبك. صباح الفل يا عيون امي. عامله ايه؟ الحمد لله يا قلبي. بقول لك ايه يا ام؟ قول يا عيون. الشغل دلوقتي يقويك ويرضيك ويرضيك يا ابني. الله يخليك يا حبيبتي، خلي بالك بس من حبيبي عشان هي امبارح كده طول الليل تعبانه، شكلها كده الله اعلم في حمل. يا رب يا اخويا يا رب، وانا بديك الساعه لما اشيل حفيدي على كفوفي. ده بتخلي بالك منها ياما ويعني وريحيها على الاخر. اخصى عليك، اخلي بالي منها، ده انا هحطها جوه عيوني. ده مراتي الغالي، ده الغاليه مراتي الغالي. عايزه حاجه؟ سلامتك. الله يخليك. يديك ويرضيك، يطعمك يا ابني ويصلح لك حالك. اريحي، ده انا هريحها على الاخر. اه يا دماغي. حبيبي. ايه يا طنط؟ طنط معلش انا اسفه ما حضرتش لحضرتك الفطار، بس والله ما قادره بقيت. لا يا اختي الف سلامه عليك. ربنا يسلمك. الف سلامه عليك يا ضناي. تسلمي. والدكتور قال لكم ايه؟ الدكتور قال لي ما اتحركش كتير عشان احتمال يكون حمل يعني وكده، بس لسه في الاول. في الاول. اه. طب قومي كده يا حبيبتي، فضلة خيرك كده اعملي لنا حاجه للفطار. اتحركي كده عشان الحركه حلوه. والله يا طنط، ما هو اسامه ما قالكيش ولا ايه؟ اسامه قال لي حلوه وزي الفل ومفيش اي حاجه. قومي قومي، ما تسمعيش كلام الدكاتره. بقول لك قومي يا طنط احنا ما ترجرجيش فيها حرام عليكي. قومي يا اختي. على برجرك في الزبده السايحه ولا ايه؟ قومي يا ضناي. اللي باكل قد الزبيب ما في باله ولا نصيب. حاضر. قومي شوف المطبخ اللي مكركب جوه دي. قومي يا اختي شوف الشقه اللي عامله شكل الزريبه دي. دماغي يا ابا. حبيبي. نعم. نعم الله عليك. يا نهار اسود ومطين بطين. ليه بس؟ ايه اللي انت عاملاها دي؟ عامله الكوبايه ايه؟ دي بقالها كام يوم مركونه كده؟ ده امبارح. امبارح؟ اسامه جه امبارح وكان معاه ناس صحابه وكل شويه كان يخش يعمل قهوه وشاي. قهوه وشاي. ما مفتوحه قهوه والحلوه نايمه على دماغها. انا عارفه ايه اللي بيحصل واللي بيضرب. يا طنط وانا عملت ايه بس؟ طب يلا يلا في ثانيه عايزه الكوبايه دي تكون متلمه. حاضر حاضر. حط شويه خل في الميه كده عشان الكوبايه تنضف. حاضر. يلا. احنا عارفين اللي كانوا بيشربوا دول عيانين ولا فيهم نصيبه ولا فيهم ايه؟ والمطبخ المكركب على بعضه ده هيلم صراصير ويلم قرف. من يوم ما جت لنا الدنيا كركبت. يا دي السواد اللي انا فيه. واغسلي الثلاجات دي. يلا خلصي. هو ليه حضرتك بتكرهيني وانا عملت لحضرتك ايه بس؟ حضرتك بتكرهيني ليه؟ انا لا اختي لا بكرهك ولا بحبك. خلصي اللي بتعمليه مفضي. اتفضلي حضرتك وانا هخلص. اتفضلي عيطي. صعبت علي وحياة النبي صعبت علي. كتر خيرك. انا رايي اللي بيقولوا دموع الحضرة قدري. كتر الف خير. ياه انا بتعمل فيا كده، بس معلش كله عشان خاطر اسامه مش هتكلم. ان ده الوقت هيستر. يا نهار اسود، ده الواد جاي. اما اقوم اروق الشقه على ما يجي لاني بكنس. فاضل 5 دقايق. يا ايه يا اما اللي انت بتعمليه ده يا اما؟ ظهري يا اخويا. انت ايه اللي انت بتعمليه ده؟ اعمل ايه بس؟ مرتك تعبانه وكانت بتقول هنعملوا تحليل الاسبوع ده يمكن ربنا يكرمكم يا ابني وتطلع حامل ولا حاجه. طب سيبي بس سيبي. لا يا ابني لا. تعالي بس تعالي يا ابني سيبنا روق الشقه. لا سيبيها انا هبقى اعملها انا. عشان مرتك تعبانه يا ضناي. سيبيه. يعني يا دماغي يا ضغطي يعني. تمسكي المقشه وتكنسي. هو انا هكنس لعز من مراتك يا اخوي؟ ده بيقولوا الغاليه مرات الغالي. لا انا كده كلمتها وقلت لها ان انا هجيب لها واحده تنظف البيت، انت مالكيش دعوه باي حاجه ياما. لا يا ضناي، وتجيب واحده ازاي وانا موجوده يا ضناي؟ لا طبعا انت ده انا اخدمها برموش عينيا. يا نهار ابيض. ما تتعبيش نفسك يا حبيبي. عامله ايه؟ زي الفول. اكلتها وعملت لها كوبايه عصير ونايمه في السرير مستريحه. ربنا يخليكي ليا ياما، انا مش عارف ان من غيرك كنت عملت ايه. يا حبيبي انت ما تعمل ده، انا اعمل لك برموش عيني. ده انت اغلى من نور عينيا يا ابني. طب انا هستاذنك بقى ايه، هقوم ابص عليها. وماله يا ضنايا؟ اتفضل ماشي اتفضل. ماشي ما تعمليش حاجه ياما. عينيا يا اخوي. نهار ابيض. احسن اسكت عشان تروح في داهيه. احنا ناقصين منها قرف. دماغي يابا. ايه يا حبيبي؟ الحمد لله على السلامه. عامله ايه؟ الحمد لله يا عامله ايه دلوقتي؟ كويسه، بس انا كنت عايزه بس اروح لماما كده اقعد معاها الاسبوع ده على ما اعمل التحليل اشوف الدنيا فيها ايه. ليه؟ انا بصراحه يا اسامه هنا متبهدله
ومش هقدر اعمل شغل البيت. وانت سمعت الدكتور بودنك امبارح قال ان انا لازم اخد الاسبوع ده كله نوم على ظهري، عشان لو في نصيب في حمل ربنا يكرم ويكمل، مفيش نصيب يبقى خلاص هو ما اتحرك. طب ما انا قلت لك يا حبيبه ان انا هجيب لك واحده تخدمك اليومين دول، وبعدين انا جيت من بره لقيت ماما ماسكه المكنسه وعماله تمسح. مكنسه؟ مين اللي قالك كده؟ ده انا لسه مخلص شغل البيت، ده انا ظهري مش قادره من طبيخ لجنيس لغسل لمسح كل حاجه. طنط ايه اللي كانت بتكنس بره؟ امال ايه اللي هي كانت بتعمله بره ده يا حبيبي؟ يا حبيبه ده انا جايبها البيت اصلا عشان تقعد تريحك. بقول لك قسما بالله جت بهدلتني بعد ما انت مشيت، وقالت لي انت مفكره نفسك هتجيب لنا 7 البرومبا هتقومي، يعني هتقوم وشدتني كده رجرجتني زي ازازه الكاكولا. حبيبه امي ما تعملش كده، سيبك بقى من الكلام ده عشان ما ازعلش منك. يعني انت مش مصدقني؟ بقول لك ان شاء يا الله حبيبه بكره ممكن ربنا تقفلي يثبت لك الموضوع؟ كل حاجه. طب ممكن تقفلي الموضوع خالص؟ اكتر من كده، من قافله على كل حاجه. عملت لنا اكل ولا اطلع اتصل على حد يجيب لنا اكل؟ لا ما عملتش، اطلب اكل. ماشي ماشي يا رب. رب والنبي انصرني يا رب، انت عالم بحالي وعارف اني ست ظالمه ومفتريه، انصرني يا رب والنبي. الو. ايوه بقول لك ايه، اسكتي، ده انا مسكت مرات ابني عملت فيها عمايل مرمطيه. قال ايه؟ راح تعمل تحليل والحلوه هتطلع حامل وعايزه اللي يخدمها. عمال يا دماغي يا رجلي يا ركبي. واحنا اكتشفنا الغلب ده كله طول عمرنا بنحبله ونولده، وكنت بخبز الكلتين العيش قدام الفرن واقوم احنا بالخمس بهاي، وانا لسه والده ماليش ساحتين. يعني انت ياما اللي هي كل اللي قالته جوه ده كان صح؟ ايه؟ يعني انا ياما دلوقتي لسه مزعق لها بسببك جوه وقايل لها امي ما تعملش كده، ويطلع انت اللي عامله كل ده؟ يا ابني انا عملت ايه يا ابني؟ انت جيت لقيتني باكنس وطفح عن امي يا ابني غسيل وطبيخ وتحت النار ما طلع، وانا عماله متمرمطه عشان خاطرك وخاطر مراتك وخاطر العيل اللي هتجيبوهولي. ياما انا لسه سامع بودني ياما، بلاش الكلام ده ياما. سامع ايه يا اخويا؟ دخلت بخيت لك السم في ودانك وطلعت حطيت همك في امك. ياما انا لسه سامع كنت بتتكلمي مع حد في التليفون وبتقولي له، وهي لما جت قالت لي جوه انا زعقت لها وما كنتش مصدقها، بس لما سمعتك بوداني صدقت. انت بتعملي كده ليه؟ هي عملت لك ايه؟ ما عايز تعرف من الحقيقه؟ عايز انا ما أعرف. بحبهاش. طب هي عملت لك ايه عشان ما تحبهاش؟ هو كده ما بحبهاش، ما بحبش البنت دي، وانا من يوم اتجوز وانا مش رايداها، وقلت لك خد بنت خالتك، بنت حلوه ومتدوره وحلوه ومتعلمه وعندها حته ارض وابوها عندها قرشين في البنك، تقول لي بحب ده ايه؟ بحب ده ايه؟ مش عارفه بتحبها يعني على انا ايه؟ هتجوز ياما بنت خالتي عشان خاطر الفلوس، وبعدين انت بتعملي كل ده عشان بنت اختك؟ ايوه بنت اخت حبيبتي. الله يسامحك ياما. ويسامحك انت كمان يا اخويا، انت وهي بخيت له السم في ودانه وجاي حاطط همه في امه.